شلونك؟ شو اخبارك؟ ابو يحيى، احنا جولنا اليوم برنامجنا برنامج اصداء الشارع، لكن احنا ما قدرنا نطلعك تغني. زين، احنا عندنا معاناة مواطن عراقي، لكن انت اليوم فنان وعندك اكثر من مسلسل واكثر من فيلم سينمائي. قالوا لي صوتك حلو. والله يعني بس مو هالقد يعني. مثلا فد اي، بس انا بصورة عامة يعني. بغدادي تغني قديم؟ لا والله. ما هالوقت؟ لا، هاي الاغنية مثل هسه غنيت لك مقطع، مو شيء يعني. اي والله، شلون المقطع شلون؟ الشعب العراقي كله صاير مثل هاي الاغنيه، يعني احتراما للشعب العراقي على راسي، لانه انا عراقي وافتخر بعراقي. اي، يقول سيدي يركب طياره، سيدي يركب طياره، وانا اركب باص عماره، yes يم هلا. هو هاي الشعب العراقي. زين، والهندي شو الموضوع؟ تعال حجي، والله لا تغني لي هندي. والله عندي شيء. والله لا تغني لي هندي. والله العظيم. بس انت انا اليوم يمك، انا اليوم يمك. اعطيني رقم تليفونك. بس اسمعني، اسمعني، بس اسمعني. والله العظيم. بس اسمعني، اسمعني، بس مقطع صغير هندي، مقطع صغير هندي، مقطع صغير. काश ऐसा होता हो، काश ऐसा होता، मेरे करती है हमको तुझसे की होता है जैसे की होता। काश ऐसा होता हो، काश ऐसा होता. هاي احتراما لك حبيبي. طبعا الشباب هنا، الشباب هنا، والله نيالكم عليه، والله نيالكم عليه. والله ضايجين ضايجين والله العظيم. انا افتح المي بس.